Righty K. Oh yeah, everybody. Hey, Nurko. Yes, baby. تركت با مدام، راكي عندك طلب مومو، الحاجة اللي تخصك نديرها لك وزيد برومو. طلب ما تكلف لك، عيش حياتك sans stress ولي نيرفيك اليوم عاد خطيبك في ma confiance. انا قراني دامبلدور، catégorie غريفندور، ما زاد برومو في السحوره واحد. انا وصاحبي راني ويزلي نديرو l'impossible كيما مونكي يديرو في عكس باك تو بتشونا في عينين اللي حسدوك. مدام 500 ما يزيدوش يديرونجوك، ولا كان غلطي من صاحبتك اللي تزوجت. مدام 500 تولي مطلقه اليوم، انا نقول لك في ma confiance. I am the best baby، I am the one اللي عندها la cicatrice، و même فولدمور ما رانا سامعين بيه. عندها كلمة تاع مدام، ما عندهاش même pas نيف، ما عندهاش même pas نيف. هو ولا clique تاعها يبانوا لي خنافيسه. You wanna kill me؟ Yes، تحكم الريح، المصنعة تاعي يسموها. Ouais, je suis le meilleur magicien، مع كل احترام les autres magiciens. بلا ما نكتر bla bla ونقول لك انا شكون، مملكة تاع بودلار يعرفوا mon histoire. الغطاء السحري فتش ما رانيش نبان، ال niveau تاعي عالي، راني في l'espace من فوق. نقول لكم من غافيا ملافيا وصوت اللي فيكم يولي animal. ما امنتوش سقسوا الكتاب، قولوا له شكون ال meilleur magicien في البلاد، يقول لكم sans hésitation هو هاري بوتر، هو هاري بوتر le meilleur. صافي هاري بوتر ده هو هاري بوتر، زعما jeu de mots. ايه la drogue هادي. Parmi les choses اللي ماركاوني ملي كنت صغير هي l'histoire تاع هاري بوتر، خلتني نبغي les magiciens وهذاك l'univers تاع السحر، عشقتهم. مراد ولدي، ما قلت لي راك باغي تولي كي تكبر؟ مشعوذة. كيف مش شغل؟ لا، راه باغي يولي طبيب، juste تلفت له المصطلح باش يقول باغي تولي طبيب نيشان، باغي تداوي الناس وداك الشيء. لا لا، مشعوذة زعما نسحر الناس وكاع. والله ما عندي بابك الكلب اللي ما ربكش. Après ما اكتشفت السحانه تاع الجزائر. Non merci beaucoup، راني شبعان، شكرا. ايه يعني ماشي كيما هاري بوتر، ما فيهاش بودلار وفولدمور و ça fait pas rêver. اعطيني التريكو تاعه، اعطيني الملابس الداخلية تاعه، la prochaine fois غسليهم مدام. يعطيك 2 ملايين و500، تخلصي كاش ولا carte Visa؟ Mesdames et messieurs, je vous invite à concentrer avec moi dans le sujet. Personnellement ما فهمت انا هذا ال concept تاع السحور. ماناش نهضروا على السحارين، هذوك عباد محترمين et c'est la profession تاعهم، on respecte les professionnels parce qu'on sait jamais يديروا les سحور. الحاجة اللي ما فهمتهاش هما هذوك الناس اللي يديروا السحور. Donc باش نلخصوا la situation، تروحوا عند قزان تحطوا دراهم، et parfois دراهم كبار، باش تعكسوا حاجة لبنادم اخر. Bien l'éducation de vos parents، bien des psychopathes. Je vous conseille amicalement باش تروحوا عند psychologue، فيكم مرض la jalousie. نوريك كيف انت تتزوج قبل. شاك دير؟ راني نقي لك في العتبة تاع الباب باش تلقاها نقية غدوة ان شاء الله. Non seulement que c'est des psychopathes et c'est des comédiens، c'est des comédiens oui، parce que كي يقولوا لك la vérité jamais تامن بلي هذاك دار لك سحور. حافظ دار لي السحور انا كيفات ما فهمت. غير البارح خلص عليا كريبوني. C'est des acteurs professionnels ويستاهلوا اوسكار. Merci merci، شكرا شكرا، merci beaucoup. C'est un travail d'équipe، parce que كنت تشوف la façon اللي يتعاملوا بها معاك، واش كاين في قلبهم عليك، c'est pas du tout la même chose. Par exemple واحد يدير السحور لواحد باش يولي عاقر، سمو سحر العقر. على كل حال mais كي يتلاقى هو وياه المعاملة تاعهم تكون زوينة. انا هاد العرب ما فهمتهمش، انا انسحب. مراد. فؤاد، كيف داير؟ Ça va؟ لاباس؟ انت ça va؟ يا كاش ولد راه جاي في الطريق. لا والو خويا، عامين ما بان والو. معليش معليش، زي روحك خويا، الله يسهل ليا. ساعات مراد. صح، كل قرقاع كل قرقاع ولا الله يسهل. والله مالك جايب قط قط، مالك جايبه. نقول la raison تاعنا واللي هي علاش الناس يديروا لك سحور. الناس يديروا لك سحور parce que غاروا منك ولا حسدوك ولا انت فايتهم في حاجة، فهمتوا؟ صدقوا la prochaine fois كي يسقسوك كاش جديد في حياتك قول لهم والو، احنا بدينا من ال zéro وقعدنا في ال zéro. 5 ايام ما خرجش، constipé يا خوتي constipé. نقص على روحك، ما تحسيش كاع، ما تزوخش شريكي، ما تزوخش. كيما على بالك انا انفستيت في التجارة منذ نعومة اظافري، واليوم الحمد لله عندي فيلا 4 étages، وثاني عندي مرسيدس بنز بنز زوج، وثاني ما يخفالكش باللي مرتي مانكان، اول مانكان في الشرق الابيض المتوسط. Oui اسمح لي. الو oui، كيفاه les conteneurs اللي انا جايبينهم من اسبانيا غرقوا؟ Des problèmes de business، كيما على بالك الدنيا les hauts les bas، c'est les balances، ما تبقاش تعرف. اسمح لي. الو، ها الفيلا حرقت وزوج الوطن حرقوا، كيف وقتاش؟ الو، كيفاش مرتي راجل داير opération changement sexe؟ قول والله. Fais pas confiance. Non بس parce que ال coiffeur تاعي راه مريض. Fais pas confiance شريكي. على بالك هاد الناس اللي يديروا سحور وين يحطوا السحور؟ يديروا سحور في المقبرة والعياذ بالله، اللهم لا لا يسترنا. صدقوا يروحوا المقبرة في الليل ويحفروا ويحطوا السحور والله. J'adore. نسقسيكم معليش، puisque عندكم l'esprit criminel و l'esprit تاع l'aventure وكاع تبغوا هادو الصوالح، علاش ما تشروش سكينة متوفرة في الاسواق 5005 تروحوا amicalement عند la victime تاعكم avec le sourire bien sûr et مشقيين رواحكم عندك زازين وتضيعوا في دراهمكم وغابنين les victimes تاعكم direct تفكوا. مراد. فؤاد واحد. روح هنايا العقر. ايه la catégorie number 1 اللي ما فهمتهاش في السحور هي سحر الحب، الموضوع المفضل لدي. الناس اللي يديروا سحور كاش واحد ولا وحده باش يولي يبغوهم. كاين حاجة ما كنتش فاهمينها في هذا النظام الشمسي، توكم فاهمكم، ركزي معايا مليح. اذا ما بغاكش ما بغاكش، tout simplement t'es pas son genre. سبحان الله، يبغي اللي عندهم دواره وانت ما عندكش دواره بالسيف. هاد الناس اللي يديروا هاد ال genre تاع السحور يعني نشوفكم كيما هكا: قولي نبغيك، قولي نبغيك، قولي نبغيك. نبغيك. Voilà, plus fort, plus fort, plus fort. نبغيك. Voilà، دير les bisous، دير les bisous، دير les bisous. Voilà, merci beaucoup, merci, je t'adore. هاك هذا cadeau، غادي نلعبها غافله وانت دوكا مداني. Oh mon petit d'amour, mon petit Chanel, j'adore, merci beaucoup, je t'aime, toi aussi. Et par contre كاين هذوك الموسوسين، n'importe quelle حاجة ما تصدق لهم في حياتهم يحصلوها في السحور، حاسبين باللي كاع الناس باغي يديروا لهم السحور. هو ما داير حتى حاجة في حياته، ما داير حتى انجاز، mais في مخيلته الناس راهم باغي يسحروني، راهم غايرين مني pour rien. موسوس. هاك مرة تشرب شوية ماء. صحيت صحيت، شكرا، راني ممتلئ، راني مرتوي، راني شبعان. اشرب ماء انا الحموان صح. في الريحه تاع الماء، c'est bizarre، ما فيش la couleur. هذا شريتوه برا ولا من قلتها جبتوه؟ من قلتها صحيت لولو كيما يقولوا لاصحاب فرنسا. على بالك بنين ما غني. اشرب ماله. صح، نشرب صاي تشين تشين. Oups، des fois نقول c'est dommage زدت في هذا المجتمع تاع الكاكا. اخدم باش توصل لهذا، t'es pas obligé باش دير السحور والتوده باش تولوا كيف كيف. C'est dommage شريكي. J'aurais bien aimé que la nouvelle génération اللي راها طالعه ما تطلعش بهاد العقلية تاع الشعوذة وهاد الشكل، ماشي كيما هاد الجهال تاع الكبار. Avec tout mon respect، قسما بالله من نتوما جهال كفار، parce que هاد الشيء اللي راكم ديروا فيه كفر. C'est pour ça انا تاع la vidéo اذا عجبتك تلقاني partout، انستغرام، فيسبوك، سناب شات. اذا راك بغيت ابونيني ابونيني، دبر راسك. اذا راكم باغيين نحط الكليب تاع هواري بوتر complet، 100,000 j'aime. اني باغي نقعد في ال tendance. Everybody knew I'm the best wizard. Nigga, fuck Voldemort, he's a such loser. I can make it rain or freeze a river. Got the power in my hand, I'll be the best forever. And they call me Harry Potter. اذا عجبكم le t-shirt كنت لابسه اللي disponible في la page FW Streetwear، تلقاو ال lien تاعها تحت في la description. Par contre disponible juste في وهران، on n'a pas les moyens de délivration, monsieur. Now.